وللاسف الشديد هذه الفئه القليله التي لا تؤمن بادب الاختلاف فئه لا تؤمن برحمه الاسلام ولا بسعه الاسلام ولا بانسانيته تؤمن وللاسف الشديد بالراي الواحد تؤمن بالذي خلفك تكفره تؤمن كذلك بالاسف الشديد بسوء النيه تؤمن بالعنف وهو ما يسمى الاسلام السياسي بصفه عامه سواء تكفيري، سلفي، اخواني، كل هذا التيار. هل في الموضع ما تفعله الدواعش والجماعات التكفيريه او ما تفعله الجماعات التي هي سيسة الدين وضرت بدين الله عز وجل، سواء في تونس ولا غير تونس، الواحد يسكت؟ لا ابدا. بالعكس انا من باب المسؤوليه ان يتكلم وان يقول الكلمه ويقول كذلك رايه في هذه المواضع. حتى لو عرضتم حياتكم للخطر. والله الالاف يدفعون الثمن. في ظرف ست سنوات 2 مليون قتيل وجريح في العالم العربي الى متى؟ بسبب الدواعش <applause> بسبب, بسبب الدواعش بسبب, التكفير بسبب الاسلام السياسي طيب اذا كان هذا ما يسمى <applause> الان يسموها الخلافه الاسلاميه ولا ما ادري ايش على اجساد وجثث المواطنين والابرياء تدمير لحضاره كامله اذا الاسلام جاء لقتل غير المسلم لماذا لم يقتلوه من الاول حاشا وكلا يكفينا ان نلقي اللوم على غيرنا دائما نظريه المؤامره يتآمرون علينا نحن عندنا في التصوف إذا تشير لأخاك هكذا فثلاث يعدنا إليك رو كذلك ثلاث أرباع المشكلة نحن جزء منا التكفير جزء منا شكون نحن شكون جزء شكون جزء, جزء نحن. من هذه الأمة جزء من العالم العربي يعني طيب الآن الدواعش منين خرجوا الدواعش خرجوا من البحر تيما خرجوا من دولنا من أبنائنا من جلستنا يعني تونس أكثر من خمسة ستة ألاف سبعة ألاف ذهبوا أوروبا سبعة ألاف أه فرنسا ألف وسبعمية. أرقام خيالية يعني هناك ما يقارب الميتين بدأوا يرجعوا أخيرا لكن الحقيقة أه لماذا ذهبوا هؤلاء إذا كان مغرور بهم 2011-2012 ربما نفهم ونتفاهم شيء أما كان الظرف ما منادات بالحرية منادات بمساندة هناك كارثة هناك كارثة إنسانية ما أدري إيش ولكن ألم يتفتنوا 2013-2014-2015 لمدة 5-6 سنوات عملية قتل وإبادة اغتصاب قطع رؤوس يعني ما انزل الله بهم السلطان وحشيه اللي ربما لم ترى مثلها الانسانيه فاذا في ذاك الوقت لم يتراجعوا في ذاك الوقت لم يقولوا يعني يفضحوا هذا الفكر ياتوا الان على اي اساس يرجعوا؟ يرجعوا على اي اساس؟ هذه المرأة ذهبت وللاسف الشديد تنتمي على اساس هزيمه داعش هزيمة على اساس هزيمه اذا اذا ربحت داعش ربح فيبقهم اذا يحتلوا باقي الدول اذا ربما يكون السبب لخراب ذلك لا عوده لهؤلاء وللاسف الشديد هم قتلوا ما يعودوش لا ابدا هم قتلوا يعني نحن مثلا في فرنسا امراه عادت اخيرا مسكوها في الايروبور روسي في المطار روسي شارديغول المراه اخذوها على المح... المباشرة على السجن انتماء الى جماعه متطرف الابناء اخذوهم من مؤسسه اجتماعيه تسمى لاداس كل طيب. أبناء متحقاً. نعم بالطبع هذا القانون القانون مباشر على اي اساس ابناء مثلا اخت محمد مراح هذا محمد من راح الجريمة, الجريمة في تونس أم وأربع أبناء ذا سافرت إلى سوريا والعراق ليش تسافر هذه الأم لماذا سافرت الآن بدها ترجع وللاسف الشديد على اي اساس ترجع عندما ناخذ اطفال مثل هؤلاء نضعهم في مؤسسه اجتماعيه مثل لاداس هي غير مهيئه لان اطفال فقدوا طفولتهم للاسف الشديد يعني وللاسف الشديد بحكم الوضع بحكم الجرم الذين فعلوه والوحشيه صارت فيهم صفه وحشيه ممكن هذا عمره 12 سنه يدخل في مدرسه عاديه فرنسيه بسكين يذبح 60 واحد طيب لماذا نحن ندفع الثمن ذلك